السلام عليكم حبيباتي، نتمنىكم تكونوا بألف خير. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم اخواتي غادي نقدم لكم لا طارت بالفواكه كتجي رائعه بزاف، لذيذه مع طريقه تحضير البسكوي في البيت. كنتمنى من كل قلبي فعلا تجربوها، كتستحق التجربه. فرحوا بها وليداتكم. وإلا عجبتكم القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بالجديد، وديروا جيم إلا عجبكم الفيديو، وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك والواتساب باش تعم الفائده. فنمشيو لطريقه التحضير. بسم الله. فبالنسبه للمقادير، بسم الله على بركه الله، غادي نبداو بالمقادير ديال البسكوي اللي غادي نحتاج ليه 100 مليلتر ديال الزيت نباتيه اولا الزيت العاديه، 100 مليلتر اللي هي كاس عنبه اللي ما تيكونش عامر، وممكن تعبروه باي كاس ديال الشاي اللي كيكون متوسط، 100 غرام ديال السكر حبيبات اولا السكر سنيده، 100 غرام اللي هي كاس عنبه اللي ما تيكونش عامر كذلك، وعندي 7 غرام ديال البيكين باودر اولا خميره الحلويات، 7 غرام اللي هي ساشيه وحده، وسكر منسم بالفاني 7 غرام كذلك ساشيه وحده، اولا كتعوضوها بنصف ملعقه صغيره ديال بودره الفاني مع بيضه واحده اللي كتكون متوسطه، و250 غرام ديال الدقيق الابيض اولا الفرينه، 250 غرام اللي هي جوج الكيسان ونص بقياس كاس العنبه اللي كيكون منخول اولا مغربل ونوعيه جيده، والدقيق دائما كيبقى على حسب الخليط. فنمشيو لطريقه التحضير. بسم الله. خديت اناء، بسم الله، درت فيه بيضه واحده مع سكر منسم بالفاني 7 غرام، و100 غرام ديال السكر حبيبات، وكذلك 100 مليلتر ديال الزيت، وما تنساوش قبيصه ديال الملحه. كنخلط الكل بالفويل يدوي اولا غير بيدينا حتى كيندمج لينا السكر مع الزيت والبيض مزيان. عاده غادي نضيف 7 غرام ديال البيكين باودر اولا خميره الحلويات اللي هي ملعقه كبيره اللي ما كتكونش عامره، وغادي نبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه حتى كتجمع ليه العجينه. فالعجين ما خصهاش تكون قاصحه باش هكا يجينا البسكوي هشيش وما يجيناش قاصح. كيف كتلاحظوا راني ضفت البيكين باودر وكنبقى نضيف الدقيق غير بشويه بشويه وانا كنخلط بيديا، اولا ممكن يعني تستمروا بالطراب اليدوي غير هكا بيديكم. من الاحسن باش كتحكموا في القوام ديال العجين ما يجيش قاصح بزاف. هانتوما كنبقى نضيف الدقيق غير بشويه كيف قلت لكم. تقريبا كفاتني 250 غرام، قل شويه يعني ما درتش هذيك 250 غرام كامله. دابا نوريكم الكميه اللي تبقات ليا. تنبدا نجمع بهذا الشكل حتى كنتحصل على عجين اللي كتكون كتلصق في الايد، يعني ما تكونش قاصحه. كيف غتشوفوا القوام ديالها كيجي على هذا الشكل، يعني كتجي مرخوفه بزاف. وهذه هي الكميه اللي شاطت ليا من 250 غرام. صافي لازم العجين تبقى هكا خفيفه كيف قلت لكم باش يجينا البسكوي مقرمش وما يجيناش قاصح. من بعد خديت المول اللي كيتحل من جناب، اللي بطبيعه الحال دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. هذا المول اللي كيكون كبير، ممكن ديروا اي مول عندكم مربع او لا اي مول. خديت العجين ديالي وحطيتها هكا في الوسط، غادي نبدا نطلقها، نبدا نبسطها في المول بهذا الشكل هذا حتى كتاخذ ليا الحجم ديال المول يعني على شكل دائري. وغادي نطلعها شويه من الجوانب، مهم كتضغطوا عليها مزيان باش هكا كتجينا رقيقه وما تجيناش غليظه لان فيها الخميره. كيف قلت لكم هذا المول اللي كيكون كبير يعني ماشي الصغير، المتوسط. كنضغط هكا مزيان وكنساوي من الجوانب، ما بغيتش نقطع معكم اللقطه باش تشوفوا معايا هانتوما. من بعد ما كنضغط عليها من الوسط مزيان، دابا كنضغط على الجوانب وكنطلعها شويه. من بعد عاد غادي نجيب المعلقه باش غادي نقادها وما كيبقاوش يبانوا يعني الاصابع ديالي في العجين. بهذه الطريقه هذه يعني طريقه سهله وبسيطه. هانتوما دابا جبت المعلقه كنحاول نساويها باش ما يبانوش دوك الصبيعات بهذه الطريقه هذه من الوسط وكذلك من الجوانب. عاده غادي نثقبها مزيان بالفرشيط، وهذه مرحله مهمه انكم تثقبوها مزيان مزيان باش ما كتنفخش كيف قلت لكم لان فيها الخميره. غادي نحاول نثقبها مزيان بالفرشيط من الجوانب وكذلك من الوسط. زربانه لان درت تسريع الفيديو باش غير تشوفوا معايا جميع المراحل وتجيكم ان شاء الله ناجحه، كتجي فعلا رائعه وسريعه التحضير. هكا الا كانوا جايين عندكم الضياف اولا لوليداتكم لما لا تفرحوهم. دابا غادي نثقبها بهذا الشكل، يعني غنثقبها مزيان كيف قلت لكم هانتوما ثقبه حدا ثقبه باش ما تنفخش ليا. كذلك الجوانب حتى هما هانتوما بهذه الطريقه.
صافي من بعد ان شاء الله غادي ندخلها للفران. فبالنسبه للطياب ديالها غادي ندخلوها للفران اللي كيكون بارد، كنشعلوا عليها فقط من التحت، عفوا البسكوي هذا كنقول عليها، المهم كنشعلوا عليه فقط من التحت حتى كيطيب وكيوليو لينا دوك الجناب محمرين. عاد كنشعلوا عليه من الفوق ياخذ اللون. صافي وكنخرجوه وكنخليوه يبرد. عاد نحضروا الكريمه ديال النشا. من بعد ما كيطيب ليا البسكوي كيف غتلاحظوا كيجي هذا هو الشكل ديالو، خليته نيت حتى تحمر. يعني ضروري ما يطيب من التحت عاد يطيب من الفوق باش هكا ما كيجيكمش معجن وراه ما كيتنفخش لاننا حنا ثقبناه مزيان. صافي دابا غادي نشوفوا المقادير ديال الكريمه اولا المهلبيه. عندي هنا 500 مليلتر ديال الحليب السائل اللي هي نص لتر اولا 3 الكيسان بقياس كاس العنبه. كذلك عندي هنا 3 المعالق ديال السكر حبيبات اولا السكر سنيده، وكتبقى الحلاوه على حسب الذوق ديالكم. وجوج المعالق ونص ديال نشا الذره اولا المايزينا دقيق الذره، جوج المعالق ونص اللي كيكونوا كبار، مع سكر منسم بالفاني 7 غرام. فكناخذ جوج المعالق ونص ديال المايزينا اولا النشا اللي كنضيفهم على الحليب، وغادي نزيد كذلك 3 المعالق ديال السكر سنيده. وكيف كنقول لكم الحلاوه كتبقى على حسب الذوق ديالكم، ممكن تنقصوا اولا تزيدوا. وسكر منسم بالفاني 7 غرام. وغادي نخلط المكونات كامله بالفوي اليدوي باش تذوب لينا هذيك النشا. من بعد كنديروه فوق النار تقريبا حتى كيوصل لدرجه الغليان وكتولي الكريمه عاقده. عاد كنزولوه. من بعد ما كنحيدوه من فوق النار كيولي على هذا الشكل، يعني كتولي الكريمه عاقده يعني بحال الشكل ديال المهلبيه تماما. من بعد غادي نصبها فوق طبقه البسكوي اللي كيكون بارد، وضروري البنات ما يكون البسكوي بارد حيت الا كبيناه فوق البسكوي وهو باقي سخون فكيتشرب لينا هاد الطبقه ديال المهلبيه وما كتبقاش باينه. فداك الشيء علاش ما ديروا هاد الكريمه حتى كتخرجوا هاد البسكوي من الفران ويبرد تماما. من بعد كنوزعوا بهذه الطريقه هذه على طبقه ديال البسكوي. وكنتمنى فعلا تجربوا هاد الطبقه ديال يعني هاد البسكوي في البيت حسن ما تشريوه من المحلات. كيتقام اقتصادي وكيجي فعلا رائع، يعني صوبناه في الدار وعرفنا باش صوبناه وكيتقام اقتصادي. المقادير ديالو متوفره في جميع البيوت. كنحاول هكا نوزع هاد الكريمه ديال المهلبيه. من بعد غادي نخليها تاخذ درجه حراره المطبخ وغادي ندخلها للثلاجه بما نحضر الطبقه الثالثه. دابا غادي نشوفوا المقادير ديال الطبقه الثالثه اللي غادي نحتاجوا فيها 200 مليلتر ديال عصير البرتقال، 200 مليلتر اللي هي كاس وربع بقياس كاس العنبه. بطبيعه الحال برتقال يعني عصير طبيعي. انا كفاتني تقريبا 3 ديال البرتقالات اللي عصرتهم وصفيتهم. غادي نحتاج 3 المعالق ديال السكر سنيده، وكتبقى الحلاوه على حسب الذوق ديالكم. الفلون اولا البوتينغ اللي الوزن ديالو 2.5 غرام، بطبيعه الحال بذوق الفاني. وممكن كذلك ديروا الذوق ديال الموز، غير من الاحسن ديروا الفاني لان الكريمه ديال المهلبيه فيها الفاني وكذلك البسكوي. فكناخذوا هذا الفلون غادي نضيفوه على البرتقال مع كذلك 3 المعالق ديال السكر سنيده، وغادي نخلطهم مزيان حتى كيذوب هذاك الفلان. وغادي نردهم بطبيعه الحال فوق النار حتى كيغلى ليا الخليط، باش من بعد غادي نديرهم كطبقه رابعه فوق الفواكه. بطبيعه الحال الفواكه كديروا اي فواكه متوفره عندكم، يعني دائما ما تكلفوش ريوسكم. انا غادي نستعمل الفواكه الموسميه اللي موجوده بحال الكيوي والفريز والبنان اللي قطعتهم دوائر اللي كتكون رقيقه باش غادي نزين بهم. كذلك الفريز قطعته على هذا الشكل هذا رقيقين، والموز ما قطعتوش لانه هو دغيا كيسود، فداك الشيء علاش خليته حتى نبغي نديرو عاد نقطعوه. صافي غادي نرد هذا البرتقال فوق النار حتى كيغلى. من بعد بما تبرد ليا هذيك الطبقه ديال مهلبيه شويه باش غادي نستف الفواكه وما يهبطوش ليا لتحت. من بعد ما كيغلى كيولي على هذا الشكل. دابا غادي نستف الفواكه. اول فاكهه غادي نبدا بالفريز، غادي نستفو هكا في الجوانب، غادي ندورو يعني على الجوانب. عاد ندير الطبقه ديال اولا عفوا ندير الكيوي، عاد ندير الموز. يعني دائما التزيين تيبقى على حسب الرغبه. هاد الطورطه هذه ثالث مره كنديرها، فعلا كتجي اكثر من رائعه سواء الضيوف او الوليدات، يعني ماشي ضروري حتى يجيو عندنا الضيوف عاد نديروها، نفرحوا بها وليداتنا او عائلتنا لما لا. من بعد كنستف هكا الكيوي. كيف قلت لكم ديروا اللي متوفر عندكم، ديروا التفاح، انا ما كانش عندي التفاح داكشي علاش درت غير الكيوي والبنان والفريز. ديروا يعني العناب، يعني
الوقيته اللي يكونوا فيها الفواكه الموسميه ديروهم، يعني كيجيو هكا رائعين. غادي نزين كذلك بالموز اللي شرطو عاد نديرو باش ما يسودش ليا اللون ديالو. صافي، وكنزين بهذا الشكل هذا. عاده غادي ندير الطبقه الاخيره اللي هي ديال البرتقال، باش كيبقى لي باش كيشدوا لي هذوك الفواكه، وكذلك كيعطيونا داك البريق الفواكه، يعني كيحافظوا عليهم باش هكا ما عرفتش شنو نقول لكم. المهم ما تديوش عليا، راني كنديو كتجيو في الهضره. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان. من بعد ما كنستف الفواكه، دابا غادي ندير الطبقه ديال البرتقال مع الفلون، كنكبها عليهم هكا من الفوق كاملين، غير بالمعلقه من الاحسن باش كيتوزع ليا هذيك الطبقه، ما تجينيش جهه فيها وجهه لا. كنحاول نوزع على كل شيء. من بعد كندخلها للمجمد تقريبا ساعة ولا ساعتين، يعني ممكن ديروها في الليل وتقدموها يعني الغد ليه، على حسب اللي بغيتو. غير هي باش ما كتجلس في الثلاجة كتجي احسن. صافي، وقدموها بالصحة والراحة. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، لان فعلا اليوم مريضة شوية. كيجي هذا هو الشكل ديالها، كتجي فعلا رائعة وكتجي لذيذة بزاف. كذلك قدمناها للغوتي او لا، يعني نتوما على حسب. ممكن كذلك تحضروها في العيد الميلاد او لا، بطبيعة الحال الشاي المغربي اللي ضروري ما كيخطاش اي مائدة. وهذه كيكه. وكذلك بعض الاطباق اللي كيكونوا هكا مرافقين للغوتي. جربوها اخواتي وقولوا لي كيف جاتكم. بطبيعة الحال غادي نوريكم الشكل ديالها من الداخل. تجي على هذا الشكل، كتجي فعلا رائعه. جربوها وردوا عليا الخبر، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، وخليت لكم راحه حبيباتي.